بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك. يا سامع الأصوات أستغفرك وأتوب إليك. يا مجيب الدعوات أستغفرك وأتوب إليك. يا موجح الطلبات أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. يا قاضي الحاجات أستغفرك وأتوب إليك. يا منزل البركات أستغفرك وأتوب إليك. يا راحم العبرات أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. يا ولي الحسنات أستغفرك وأتوب إليك. يا محيي الأموات أستغفرك وأتوب إليك. يا مؤتي السؤلات أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. يا مقيل العثرات أستغفرك وأتوب إليك. يا رافع الدرجات أستغفرك وأتوب إليك. يا كاشف الكربات أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. يا أرض ربي وربك الله. أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك. وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك يا سامع الأصوات أستغفرك وأتوب إليك يا مجيب الدعوات أستغفرك وأتوب إليك يا موجح الطلبات أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك يا قاضي الحاجات أستغفرك وأتوب إليك يا منزل البركات أستغفرك وأتوب إليك يا راحم العبرات أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك يا ولي الحسنات أستغفرك وأتوب إليك يا محيي الأموات أستغفرك وأتوب إليك يا مؤتي السؤلات أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك يا مقيل العثرات أستغفرك وأتوب إليك يا رافع الدرجات أستغفرك وأتوب إليك يا كاشف الكربات أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك أستغفرك وأتوب إليك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده يا أرض ربي وربك الله أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى.